السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي. اليوم باش نحكيو حكاية مخالفة جدا عن اللي كنا نحكيو فيه على قناة الباك ومن غير الباك. اليوم باش نحكيو شوية في التنمية البشرية وفي الإدراك الذهني وكيفاش عقلك الباطن. قريت برشا حاجات وخذيت منها برشا معلومات، مثلا ذا كتاب قانون الجذب للدكتور صلاح الراشد، لغة الإيحاء للدكتور مريد كلاب، العوالم المتوازية للذات، البرمجة اللغوية العصبية للدكتور إبراهيم فقيه، وعديد من الكتب الأخرى وعديد من الفيديوهات اللي فرجت فيها وحاولت نجيب لكم زبدة الزبدة. خليكم معايا، شاركوا في القناة وفعلوا زر الجرس. وعنا في وسط الحلقة هذه عنا مسابقة صغيرة. المسابقة هذه راهي متمثلة في مجموعة من الأسئلة، من خلالها في آخر الحلقة باش تعرف روحك كأن أنت شخص بصري ولا سمعي وإلا حسي. خليكم معايا أصدقائي، ما تنساوش اللايك ودعموني باش الفيديو يتفرجوا فيه أكثر ما يمكن من الناس. شكرا أصدقائي. نبدأ على بركة الله. الإدراك الذهني. الإدراك الذهني هو الآلية التي يتم من خلالها تكوين معنى شخصي لعمليات الاتصال التي نتعرض لها يوميا عن طريق الاختيار، التنظيم وتفسير المعلومات التي يتم بناء عليها صبغ الاتصال بالمعنى الذاتي لكل شخص. إن معرفتنا لكيفية إدراكنا الذهني أمر مهم جدا لنتجنب سوء فهم الآخرين والحكم عليهم سلبا. ما هي العمليات المعرفية للإدراك؟ أول حاجة عنا الإحساس، ومن ثم الانتباه يأتي بعدها الإدراك. الإحساس يتعامل مع المثيرات في صورتها الخام دون تفسير، وبعد التركيز بانتقائنا لمثير واحد دون المثيرات الأخرى، كالتركيز مثلا على صوت يناديني فأحاول الانتباه فأدرك من ثم أنه صوت أمي تناديني لإعداد الطعام. وتعتبر عملية الإدراك من العمليات العقلية العليا، وهي تصنف من ضمن العمليات المعرفية الهامة لأنها أساس التمييز والمقارنة. وينقسم الإدراك إلى إدراك حسي وإدراك معرفي. الإدراك الحسي من خلال التمييز بالحواس، وهو نستطيع القدرة على القياس. وعن الإدراك المعرفي من خلال أسئلة التفكير العليا التي تعتمد على إجابة الطالب وإدراكه وفهمه للسؤال. ويعتبر الإدراك من العمليات الأساسية التي لا بد من توفرها من أجل حدوث التعلم. وينقسم الإدراك إلى 3 أنظمة متباينة كما قلت لكم من بكري، باش تجي بعدها الأسئلة باش تعرفوا ريحكم انتم ضمن أي نظام. إلا أنه لا يخفى على أحد في كوننا بشر نتصل بعالمنا عن طريق الحواس الخمس. إذا يرتبط الإدراك بالحواس ارتباطا وثيقا ولا يمكن أبدا الفصل بينهما، وذلك لأنهما جزء من عملية واحدة ومستمرة. خطوات عملية الإدراك. باش نبدأ أول حاجة بالتحفيز. العالم من حولنا مليء بالمحفزات التي يمكن أن تجذب انتباهنا من خلال الحواس المختلفة. نسمع حاجة، نشم ريحة، نشوف حاجة. يجي بعدها التفسير. العملية الثانية، بعد إدراك أي شيء من المحفزات من حولنا يتم نقل رسالة مرئية للدماغ لتفسيرها. بعد ما تتم العملية ذي تصير عملية المعالجة. تخضع الرسائل المفسرة من قبل الدماغ للمعالجة العصبية، بحيث يعتمد المسار الذي تتبعه إشارات معينة على نوع الإشارة، كان سمعية وإلا بصرية. وبعدها من خلال سلسلة من الخلايا العصبية المترابطة الموجودة في جميع أنحاء الجسم كما يعرف جماعة السيونس، تنتشر الإشارات الكهربائية من خلال المستقبلات إلى الدماغ، وبالتالي يدرك الشخص المحفزات في البيئة ويعي بوجودها. من بعد تصير عملية التمييز. الإدراك ما يقتصرش على أن تصبح مدركا لوعي وواعي بالمحفزات، بل من الضروري أيضا لعقلنا تصنيف ما الذي نستشعره، بحيث القدرة على تفسير وإعطاء معنى للأشياء من حولنا. نزل بشوية في الفيديو تنجم تنقصوا في السرعة نتاعي، فما حاجة من فوق على جناب على اليمين نقصوا بها سرعة الكلام أن نزل باش الفيديو في سعيد صب. طبعا بعد التمييز باش تصير عملية الفعل. يعتبر الفعل آخر مرحلة من عملية الإدراك، بحيث يكون كاستجابة على المحفزات البيئية، وقد يشمل مجموعة متنوعة من الإجراءات مثل النشاط الحركي كما قلت لك نقص طول كي تخاف. والإدراك أنواع، فما إدراك نوعان: القدرة على إدراك المسافات، وعنا إدراك حركي إدراك الأشياء المتحركة وبالتالي تفادي المخاطر اللي تنجم تهددنا. وفما إدراك شكلي في قوانين، فما قانون التقارب ينص على رؤية الأشياء بشكل كامل. مثلا نشوف مبنى ما نقولش المبنى ذا مصنوع من سيمان وحجر وبناشنية ويجور وجريفي ورمال، لا، نشوفك على إنه جزء كامل متوحد.
كذلك فما قانون التشابه، نحاول نجمع الأشياء بحسب شكلها حسب لونها وما إلى غير ذلك. فما قانون الإغلاق، مثلا نقول لك أنا اليوم ذهبت إلى المدرسة حاملا حقيبتي، أكيد فما حرف نسيته، أما قانون الإغلاق باش تعرف اللي هو مدرسة. نكملوا ونقولوا إنه تشكل حواس النظام التمثيلي متاعنا، لذا يتولى مهام التحويل إلى رموز والتنظيم والاختزال وربطها بمصاف الإدراك، هذا كل يعملوا النظام التمثيلي متاعنا. ولهذا النظام 5 كيانات أو أنظمة هي بصري، سمعي، شمي، ذوقي، حسي. ومع أن الحواس ال5 تعمل جميعها بصورة مستديمة وبلا انقطاع، إلا أن لكل منا نظاما ما به بارزا يفوق الأنظمة الأخرى فاعلية، فهناك الأشخاص البصريون، السمعيون، الحسيون. وباش تعرف نظامك التمثيلي شارك في هالأسئلة الاختبار الصغير هذيا، أجب على الأسئلة وفق ما تستشعره به بشكل طبيعي، ولا تستغرق في اختيار الإجابة أكثر من 5 ثواني في كل سؤال. هذا التمرين أخذته من كتاب الدكتور إبراهيم فقيه، البرمجة اللغوية العصبية، صفحة 86. السؤال الأول: ما الذي يؤثر في قرارك بشراء كتاب؟ A. لون الكتاب والصور داخل الكتاب. B. عنوان الكتاب ومحتواه. 2. ما الذي تفضله حينما يشرح لك أحدا فكرة جديدة؟ A. مشاهدة الصورة الإجمالية. B. مناقشة الفكرة مع الشخص المعني ومع أشخاص آخرين والتفكير فيها. ج. الشعور بالفكرة. السؤال الثالث: ما الذي يحدث حينما يواجهك التحدي؟ A. ترى وتتخيل النواحي المختلفة لهذا التحدي. B. تتبادل الآراء حول الحلول البديلة والخيارات. ج. تقرر وفقا لمشاعرك. رابعا: في اجتماع عمل ما هو التصرف الذي تميل إليه؟ A. مراقبة وجهات النظر ثم إبداء وجهة نظرك الخاصة، وإلا B. الاستماع لجميع الخيارات ثم تشرح رأيك في الموقف، وإلا ج. الشعور بالمناقشة ثم إبداء رأيك. السؤال الخامس: إذا احتجت إلى معلومات محددة ما الذي تتوقع حدوثه؟ A. تنقب بنفسك الاطلاع على آراء مختلفة، وإلا B. تستمع إلى أفكار الخبراء، ولا ج. تستعين بخبرة ومعرفة أفراد آخرين. السؤال السادس: في حالة اختلافك مع شخص آخر ماذا تفعل عادة؟ تركز على إبلاغ الشخص الآخر. B. تصغي باهتمام دون مقاطعة. ج. تحاول الشعور بما يقصده الشخص الآخر. سابعا: خلال مؤتمر أو ندوة ما هو دافعك الأول؟ A. النظرة إلى الصورة الإجمالية وتقييم الأشياء البصرية، وإلا B. الإصغاء لكل كلمة في البلاغ، ولا ج. الشعور بمعنى البلاغ. ثامنا: ما هو الشيء الذي تبحث عنه في علاقة إنسانية؟ A. إن الشخص الآخر يكون في أحسن أحواله. B. كلمات دعم وتأييد من قبل الشخص الآخر. ج. الشعور بالحب والتقدير من قبل الشخص الآخر. السؤال التاسع قبل الأخير: ما الذي تبحث عنه لدى شرائك سيارة جديدة؟ A. الأجهزة البارزة المميزة مثل تكييف الهواء، النوافذ الكهربية، والمقاعد الجلدية. B. ولا كافة التفاصيل التي يزودك بها البيع، وإلا ج. قيادتها دون تأخير بغية الشعور بالتحكم فيها والسيطرة عليها. عاشرا وأخيرا: عند سفرك على متن الطائرة ما الذي تبحث عنه؟ A. مقعد بقرب من النافذة. B. مقعد يشرف على الجناح لكونه أقل إزعاجا للآخرين، ولا ج. مقعد وسط يجعلك تشعر بقدرة أكبر من الطمأنينة. واستناني شوف روحك قداش لميت من كل حرف قداش منه، وفي آخر الحلقة إن شاء الله نعطيك أنت شنية من صنف. الإدراك قلنا هو معالجة الدماغ للمعلومات التي تأتي من الحواس، بحيث يقوم النظام العصبي المركزي المعقد على تحديد وتنظيم وتفسير المعلومات لفهم من العالم المحيط بنا، وتتم هذه المعالجة خارج وعي الإنسان، وتعتبر هذه العملية الحسية فردية، لذلك يواجه العديد من الأشخاص ربما نفس الموقف ولكنهم يدركونها بطرق مختلفة. الإدراك هو عملية يقوم بها الشخص للتعرف على ما يدور من حوله من أمور ملموسة ومحسوسة، ويعتبر الإدراك من العمليات الأساسية التي لابد من توفرها من أجل حدوث التعلم، ومن خلال وجود خلل سواء في الإدراك السمعي أو الإدراك البصري أو الحسي يؤدي ذلك إلى صعوبات تعليمية مختلفة يسمىها الفرنسيس ديسلكسيك، ولا بد من التدخل المبكر لمساعدة الشخص وبالأخص الأطفال. يعتبر الانتباه عملية مهمة تسبق الإدراك كما قلنا سابقا ضمن سؤالنا عن العملية المعرفية الإدراكية، ولكن علينا بالضرورة رفع اللبس أو الخلط السائد بين كلمة
إدراك وكلمة وعي. أن تكون مدركا ليس بالضرورة يقابل ويساوي معنى أن تكون واعيا، فالإدراك بالأساس مفهوم ذو ارتباط ملموس، أي له دلالة ذات تعبير جسدي، فأنت مدرك لواقعك بسبب عدة عوامل ممكنة وقائمة كالأحاسيس والتصورات والقدرة المعرفية. أما أن تكون واعيا فله علاقة كبيرة بحالة أن تكون روحيا. أن تكون في حالة وعي هو أكثر عمقا وتوسعا من أن تكون في حالة إدراك. الإدراك يعتبر شرطا مسبقا للوعي. أنت لا يمكن أن تكون واعيا لشيء ما إن لم تكن له مدركا له أولا. والسؤال هنا: كيف للمعرفة أن تؤثر على إدراكك ووعيك؟ كما يقال المعرفة هي القوة، ذلك لأنها تعتبر نقطة بداية لقيام ثورة الوعي، هي بداية الإدراك والوعي. هذه المعرفة تجعلك مدركا لحقائقك وواقعك، وفي المقابل هذا الإدراك يجعلك واعيا لهدفك الأسمى، فلا شيء يحدث بلا سبب. وفي النقطة التي تبدأ عندها بالتساؤل والتشكيك حول حقائق واقعك واحتمالاته، تلك هي اللحظة التي تكون فيها قد أصبحت حقا واعيا. يقول ديكارت في كتابه تأملات: لا شيء يكون تماما تحت سيطرتنا سوى أفكارنا. نقول أحيانا ذلك الشخص مدرك، لديه وعي، لديه إدراك، ولكن الإدراك هو جزء من سيطرة العقل. العقل يسيطر على الإدراك. الإدراك يمكن أن يخدر، يمكن أن ينعمي، يمكن أن تنعدم بصيرته، يمكن أن لا يرى الحقيقة كما هي. مثال على ذلك: أنت جالس وتشعر بشيء من الراحة، وتشعر فجأة بشيء يقفز على فخذك، وبدون أن تعرف هذا الشيء تنجذب ساقك بقوة وربما تصرخ وأحيانا يمكن أن تدرك أنه لا وجود لشيء، ولكن خلاياك قامت بإرسال إشارة فورية لكي تضخ الأندرينالين بداخل جسمك. الأندرينالين من أهم أسلحة جسم الإنسان البشرية، ما عرفش نطقها بالداء على غالب، وهو يعمل على تحفيز يقظة واستجابة الجسم كله في حالة الخطر. يتمثل هذا التحفيز في تمدد الممرات الهوائية بالجسم، وذلك من أجل تزويد العضلات بالأكسجين اللازم للقيام بعملية الهروب من الخطر. ولكن لابد من الإشارة، لأن هذا الخوف هو ميزة تجعلك قادر على العيش وقادر على البقاء، إذ أننا قادرين على أن ندرك الخطر في إشارة بسيطة. إذا وبحكم أن الإدراك خادع للعقل، فمسألة الإدراك نسبية تختلف من شخص لآخر بحسب العقل المسيطر على الإدراك. فما يعجبني قد لا يعجبكما، قد لا أحبه قد تحبه. ولا بد من الاعتراف بأننا ندرك جميعا أفعالنا وأفكارنا ودوافعنا، ولكن عقلنا يمنعنا من البوح بهذه الحقيقة حتى لأنفسنا. مثال: رجل فاشل ينظر إلى رجل ثري في بعض الأحيان نظرة إدراكية مخدرة مبرمجة من قبل العقل: الأغنياء سارقون، ظالمون، لا ينفعون، ظالمون، وأشياء أخرى. وفي الحقيقة أن ما حدث هو أن آلية الدفاع عن النفس منعته بالاعتراف بكونه فاشل، وهو جزء من برمجية العقل قامت بتقدير الإدراك. مثال آخر: شخص يقوم بأشياء جميلة لك، تدرك ذلك وتتحدث عنه بكل حب وعن إنجازاته لك، ولو قام بشيء مخالف ستنسى كل ذلك. سيخدر عقلك إدراكك وتنسى كل شيء إيجابي. كم علاقة انتهت بسبب إدراك خاطئ، شكوك وظن أتى من عقل خدر الإدراك، ظن أن حبيبته تخونه، في أعماقه يعلم أن لكل سبب نتيجة، ولكن العقل يقوم بتخديره. هنا الإدراك المخدر هو الذي يقول: إذا كنت تعتقد أنك تتحكم بعقلك بسهولة، أغلق عينيك وحاول أن تجعله لا يفكر، يعني عقلك. إن العقل هو الميزان، هو البوابة، هو نقطة العبور. مثال: شخص يتحدث في موضوع ما وأنت شارد في الحقيقة أنت تضع كلامه في اختبار مقارنة مع مخزونك من معتقدات عقلك ليقول لك في الآخر يمر أو لا يمر. إن إثارة موضوع العقل تجعلني أستحضر كتاب لجوزيف ميرفي بعنوان قوة عقلك الباطن، ألف الكتاب سنة 1962. يقول فيه صاحبه أن لنا عقل واحد ولكن بجزئين: عقل واعي وعقل باطن. الجزء الأول عقل واعي هو عقل سطحي موجود في قشرة المخ، هو العقل الذي يحلل ويفكر ويأخذ وقتا لاستنتاج الأمور. ومشكلته أنه عقل محدود ويمثل فقط 10% من العقل، ويمكن تشبيهه بالفلاح الذي يزرع في أرضه أفكارا معينة، وربما يمكن تشبيهه بحارس مدرسة ضخمة ألا وهي العقل الباطن الذي يحتل 90% من العقل
إجمالا، وهو العقل العميق الذي يقع تحت قشرة المخ، وهو الذي يشكل عاداتك ومعتقداتك وصورتك الذاتية عن نفسك، وهو المسؤول عن 90% من أفعالك وتصرفاتك. العقل الباطن هو المسؤول عن تحريك شيء اسمه النظام الأوتوماتيكي للجسم، دقات القلب، الشرايين، الرئتين، إلى ما غيرها من الأشياء العميقة في الجسم التي لا تستطيع السيطرة عليها. لذلك قال الدكتور جوزيف ميرفي: لما تتحكم في عقلك الباطن يمكن لك أن تتحكم في صحتك. إذن العقل الباطني، للعقل الباطن إمكانيات غير محدودة على عكس العقل الواعي. وكما أسلفنا الذكر العلاقة بين العقل الواعي والعقل الباطن مثل علاقة الفلاح بأرضه. العقل الواعي هو الفلاح الذي يزرع في أرضه التي هي العقل الباطن أفكارا معينة، فتكبر تلك الأفكار وتشكل العقل الباطن، وفي الآخر تشكل حياتك. الأفكار التي نقولها بعقلنا الواعي لأنفسنا تؤثر في عقلنا الباطن، أفكارا تشكل رؤيتنا للحياة ومعتقداتنا وعاداتنا وكيف سنتصرف. والسؤال هنا: كيف سنتواصل مع عقلنا الباطن؟ كيف نحرر هذا العقل كي ينفتح لأنفسنا عن إمكانيات غير محدودة؟ لا بد من تحديد أهدافنا، أي رسم هذه الأفكار وزرعها في عقلنا الباطن. ضع نفسك في مكان هادئ، تخيل كل الحياة التي رسمتها لنفسك، ويجب أن يكون لك إيمان بأن هذه الأشياء حقيقية حتى تكون لهذه الأشياء التي تقولها لعقل الباطن طاقة إيجابية وبالتالي تأثيرا عليه. ولا بد من تكرار الأشياء حتى تتغير عقلك، فهو لا يأخذ الأشياء من مرة واحدة. وأنا في هذه النقطة عندي شوية تحرز، خاطر ساعات فما حاجات من حاجة تكرر مرة واحدة تخلي تأثير على عقلك. المهم نواصل. كرر الأفكار التي تريد أن تصل إليها حتى تزرع في عقلك الباطن، حينها سيبدأ العقل بنفسه بالعمل من أجل الحصول على الصورة التي رسمتها في عقلك. سيخلصك من كل السلبيات والمعوقات وينحو بك منح النجاح، ويسعى قدر الإمكان لمساعدتك المضي قدما إلى هدفك. إذن عملك سيكون بالأساس السعي لاختراق العقل الواعي اللي هو الحارس المسؤول عن أي كلمة أو أي موقف، فهو لا يمرر أي شيء إلا إذا قبله، بعدها يوصله إلى العقل الباطن. من خصائص العقل الباطن أنه لا يميز بين الحقيقة والخيال، فإذا وصلت إليه المعلومات قبلها وتحولت لديه إلى خبرة ثم قيمة ومبدأ. إذن قال الدكتور إبراهيم فقيه: راقب أفكارك لأنها ستصبح أفعال، راقب أفعالك لأنها ستصبح عادات، راقب عاداتك لأنها ستصبح اتباع، راقب اتباعك لأنها ستصبح مصيرك. إذن كل خياراتنا ومبادئنا وقيمنا مختزنة في العقل الباطن. معنى ذلك أنني عندما أوجه قناعة لشخص ما فإن هذه القناعة تقف عند عقله الواعي فيدرسها، ومن ثم إما أن يقبلها أو يرفضها. وإذا نقلت هذه القناعة إلى عقل باطن فتعتبر عملية قد تمت بنجاح. ولا بد من الإشارة هنا أنه هنالك مجموعة من العوامل التي تؤثر في العقل الباطن. فما عوامل البيئة اللي هي المجتمع، الأبوين، الأسرة، وسائل الإعلام. فما الانتماء، مثال لو علمت أنك تنتمي لقوم كرماء ستكون بطبعك كريما. فما الشخصيات المؤثرة سواء بالسمع، بالرؤية، وعن طريق الأخبار أو الصور أو الكتابة، تكون بذلك هي قدوة وتقلدها. فما كذلك عامل آخر هو العواطف الحادة. نجم تصير لك لا قدر الله حاجة تفقد عزيز، يعني حدث مهم يأثر عليك، يكون حدث عاطفي. ومن هنا نعيد القول بأن العقل الباطن هو مخزن للمعلومات والخبرات، وهو المسؤول عن المشاعر والاستجابات الغير إرادية والدوافع وراء السلوك، بخلاف العقل الواعي المدرك الذي تحدث فيه الموازنة والمقارنة وحساب الآثار والعواقب والمصالح والمفاسد، وهو لا يشغل إلا 10%. العقل الواعي باش نعملوا مقارنة بين العقل الواعي والعقل الباطن. العقل الواعي مرتب، العقل الباطن عشوائي. الواعي يسأل لماذا، الباطن يجيب عن لماذا. الواعي يفكر، الباطن يشعر. الواعي يعمل وأنت مستيقظ، الباطن يعمل حتى وأنت نائم. الواعي محدود النظر، الباطن غير محدود النظر. الواعي يفهم النفي، الباطن لا يفهم النفي. الواعي يفرق بين الحقيقة والخيال، الباطن لا يفرق بين الحقيقة والخيال. الواعي هو المسؤول عن تلقي المعلومات، وإذا وافق عليها مررها وأرسلها إلى العقل الباطن. والعقل الباطن هو بمثابة مخزن هائل للمعلومات والخبرات التي عايشناها منذ أن كنا أجلنا في بطون أمهاتنا حتى اليوم، والمسؤول عن المشاعر وردود الأفعال والاستجابات اللا إرادية. مثال: إذا تعرضت لاستفزاز بكلمة جارحة فعقلك الباطن هو الذي يختار الفعل انطلاقا من مخزون المبادئ والقيم لديه وحسب الخارطة الذهنية المرسومة في عقلك الباطن عن نوعية الاستفزاز. لذلك يختلف الأشخاص في ردود أفعالهم إذا موقف واحد. طب نحكي شوية على قوانين العقل الباطن، وانتبه للقوانين العقل الباطن هذه
وفكر بشكل إيجابي ودعه يعمل لصالحك. أو القانون هو قانون نشاطات العقل اللاواعي، أي شيء تفكر فيه سوف يتسع وترى منه الكثير. ترى سمكة بعد شوية باشتراء عدة أسماك في البحيرة. قانون التفكير المتساوي، لو كنت تفكر في السعادة ستجد أشياء أخرى تفكرك بالسعادة. عندنا قانون الانجذاب، عقلك كالمغناطيس، ما تفكر فيه سينجذب إليك. الطاقة البشرية لا تعرف مسافات ولا تعرف أزمنة ولا أمكنة. عندنا رابعا قانون المراسلات، عالمك الداخلي يؤثر في عالمك الخارجي، فكر إيجابيا وسيؤكد عالمك الخارجي ما تفكر فيه. عندنا خامسا قانون الانعكاس، العالم الخارجي عندما يرجع إليك سيؤثر على عالمك الداخلي، مثال كلمة طيبة قد تؤثر فيك بل ستؤثر فيك. سادسا قانون التركيز، ما تركز عليه تحصل عليه، سعادة، حب، نجاح، مال، أي شيء. عندنا قانون السابع وقانون التوقع، أي شيء توقعه وتضع معه شعورك وأحاسيسك سوف يحدث في عالمك الخارجي، وهو من أقوى القوانين، لأنك سوف تعمل على إرسال ذبذبات تحتوي على طاقة والتي ستعود إليك من جديد ومن نفس النوع. لذلك انتبه جيدا إلى ما تتوقعه، لأن هناك احتمال كبير أن يحصل في حياتك. توقعت مثلا أنك لن تجد موقفا لسيارتك فلن تجد. القانون الرابع قانون الاعتقاد، إذا اعتقدت أنك أخجل شخص في هذا المكان ستجد أن هذا الاعتقاد أصبح يخرج منك دون أن تشعر بشكل آلي ليحكم بعد ذلك أعمالك وتصرفاتك، وهذا الاعتقاد لا يمكن أن يتغير إلا بتغيير التفكير الأساسي الذي أوصلك لهذا الاعتقاد. عندنا قانون التاسع قانون التراكم، لا تفكر في شيء أكثر من مرة يتراكم، تفكر في شيء أكثر من مرة يتراكم في العقل اللاواعي ويقع تصديقه، تقول أنا متعب وبرا رد بالك. قانون العادات العاشر، ما تكرره باستمرار يتحول إلى عادة، من السهل أن تكتسب عادات ولكن من الصعب التخلص منها، ولكن يمكن التخلص منها بنفس الأسلوب. القانون الحادي عشر القانون الفعل ورد الفعل، أي سبب له نتيجة، كرر نفس السبب تحصل على نفس النتيجة، إذا لابد من تغيير السبب. تقرأ في الليل ما حفظت حتى شيء، وكل يوم تقعد تقرأ في الليل وما كنتش تحفظ حتى شيء، بدل طريقتك. قانون الاستبدال ثاني عشر، استبدل القوانين السابقة بجعلها إيجابية، كحديثك عن شخص ما، كقولك فلان سلبي، أنت أرسلت له الذبذبات وبذلك طاقة جعلته يتصرف بطريقة أنت أردت أن تراها، لذلك قم باستبدال كلماتك. قد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الغيبة وقال: إذا ذكرت ما فيه فقد اغتبته، وإن لم يكن ما فيه ما ذكرته فقد بهته، والبهتان هو القذف بالباطل. وبحكم أننا دائما في علاقة تواصلية مع بعضنا البعض، وحيث أنه من المفروض التجاوب فيما بيننا والانسجام هو هدفنا، فمن المهم إيصال قناعاتنا وأفكارنا للعقل الباطني للطرف الآخر المقابل، وذلك دون أن نتوقف كثيرا عند عقله الواعي، من خلال إضعاف قدرة العقل الواعي لنتمكن من تمرير الأفكار إلى العقل الباطن دون ما أن يرصدها العقل الواعي. ورد بالكم تعملوها في حاجة خايبة. كيف يمكن ذلك؟ من خلال لغة ميلتون إريكسون أستاذ التنويم الإيحائي، صفحة 40 من كتاب مريد الكلاب مهارات الاقتناع باستخدام لغة الإيحاء. وتعرف هذه اللغة باللغة الميلتونية لغة الإيحاء. هناك أشخاص مؤثرون بالفطرة يستخدمون تلك اللغة بكل تلقائية، حتى الأطفال. مثال، فما 4 أشخاص متعدين على صاحبهم، واحد قال له شكلك كأنك مريض، الآخر يقول له وجهك أصفر، هذا يقول له حرارتك زعما مش مرتفعة، الآخر يقول لك عينيك شاحبة. سيشعر أنه مريض لأنه من خلال التكرار استطاع الوصول إلى عقله الباطن. يمكن أن تستعمل هذه اللغة إيحائيا ويمكن أن نستعمل هذه اللغة إيحائيا حتى مع أنفسنا، وهو المطلوب حتى نبرمج أنفسنا من جديد ونتخلص من أي سلبية ونكتسب الثقة بأنفسنا. مهارات اللغة الميلتونية. عن المهارة الأولى الافتراضات، نتحدث بها افتراضيا بحمل معنى إيجابيا للشخص المقابل، كالقول واصلوا استماعكم لي، افترضت أنكم كنتم تستمعون منذ البداية وستواصلون، بينما لو قلت لكم استمعوا فقد افترضت أنه لم يكن أحد يستمع، وهو افتراض سلبي. المهارة الثانية قراءة الأفكار، أفترض ما يدور بعقل الشخص المقابل، كالقول أني أعرف أنكم تستمتعون بمشاهدتي. إما أنتم بالحق تستمتعوا وباش تواصلوا تستمتعوا وتقولوا يا كيفاش تعرفت، أو إنكم تستمتعوا شوية ودعمت أو حيت لكم باش تستمتعوا أكثر، ولا أنتم كنتم ما كنتش تستمتعوا وحيت لكم باش توليوا تستمتعوا بالفرجة فيا. ومرات زاد نجم الزوجة تستعمل اللغة الإيحاء هذيا، كما تقول زوجة أنا أعرف زوجي أنك تحبني ومستعدا للتفاني من أجل راحتي واستقرار هذه الأسرة. عندنا كذلك قانون ثالث هو مهارة الإمكان والرغبة.
مثال قولنا ربما ترغب في إنهاء هذه المهمة، ربما ترغب في مواصلة مشاهدة هذا الفيديو، وربما زوج يقول زوجته ربما تحبين أن تعدي لنا القهوة، فيصبح مطلبي هو رغبة من الآخر وهو في الحقيقة رغبتي أنا. فما اللبنانيين والسوريين يستعملوها بطريقة، المهارة دي يستعملوها بطريقة تلقائية، يقولوا إذا بتريد. وإذا استخدمت مهارة الرغبة مع الأبناء ستحصل على نتائج فعالة، بناء الثقة في نفس أطفالك، فقد جعلت الرغبة متعلقة بهم، يفعل الطفل كل ما تريد ولكن برغبة منه. باهي. رابعا مهارة الربط البسيط، كقول أنت جالس وتستمتع بالراحة، أنت تستمتع إليه وتشعر بالفائدة، هي قيمة مضافة، قيمة مشاعرية. فما مهارة الربط الذهني، بينما أنت جالس هنا في هذه القاعة سوف تشعر بمزيد من الراحة والاستفادة. فما مهارة تجاري الخبرة الحالية، مثلا تشوف شخص أنت تعب وباش ترتحه بالإيحاء تقول له والله أنت تشعر بالتعب أما ربما فكرت في الأجر عند الله. العقل الواعي ياخذها كلمة الشعور بالتعب وحس اللي انت تحس بيه، اما العقل الباطن مشيت له كلمه ربما فكرت في الاجر من الله سبحانه وتعالى. فما مهاره اخرى هي مهاره السبب والتاثر، مثال ان مجرد التفكير في هذا الموضوع يسبب لك الكثير من السعاده، سبب ونتيجة. فما مهارة السياقات الخافية، مثال اللون البني إذا استخدمته في تلاء هذا الجدار سيكون جميلا. فما مهارة الأضداد الزوجية، مثال إن مع العسر يسرا. إذا كل هذه المهارات التي تأتي في سياق الكلام سواء شفهي أو كتابي تسمى اللغة الميلتونية، يمكن أن تدمر، إذا لابد من استخدامها بضمير ولغاية البناء إيجابيا. وأصدقائي باش أعطيكم الإجابة على الاختبار الصغير. إذا كنت جاوبت في أكثر حرف A وأنت باش تكون من الأشخاص البصريين، هم الذين يتميزون بالنظام تمثيلي أساسي بصري ويميلون إلى التنفس السريع من صدورهم والتحدث بسرعة بينما يرون صورا لتجاربهم ويعتمدون على حركات لدعم أقوالهم. قد يقاطعون غيرهم، يتحركون بسرعة، يأكلون بسرعة، يفيضون بالطاقة، يتحدثون بصوت مرتفع، يتخذون قرارات فورية مبنية على ما يرونه مما يدفعهم إلى المخاطرة والمجازفة بأنفسهم. خلال تعاملك مع أشخاص بصريين عليك أن تصور لهم وتجعلهم يرون ما تتكلم عنه وأنت تتلائم مع طاقتهم. وإذا كان أنت جاوبت أكثر حاجة حرف الباء، الأشخاص السمع تكون من الأشخاص السمعيون. الأشخاص ذو النظام التمثيلي الأساسي السمعي يميلون إلى التنفس البطيء، يفضلون الامتناع عن الكلام، وعندما يتحدثون يفعلون ذلك بنبرات ونغمات صوتية متباينة. لديهم القدرة الفائقة على الاستماع دون المقاطعة. يتأنى الأشخاص السمعيون في الاستماع والحديث، وعادة يتخذون قرارات مبنية على التحليل الدقيق للأوضاع، فهم يجمعون أكبر قدر ممكن من المعلومات وهم رجال قرار حذرون. يقللون إلى أدنى مستوى نسب المخاطرة والمجازفة. معنا الناس السمعيون، تحدث ببطء ووضوح وغير نبرة صوتك وقم بشرح الوضع بالتفصيل وشجع المنافسة بطرح أسئلة صريحة. يبقى عنا الأشخاص الحسيون اللي هم علموا أكثر ما يمكن حرف جيم. الأشخاص ذو النظام التمثيلي الحسي يتنفسون عادة بعمق وهدوء وينصب اهتمامهم الرئيسي على العواطف، لذلك فإن قراراتهم مبنية على المشاعر والعواطف المستنبطة من التجربة. وعند التعامل مع الحسيين عليك أن تجعلهم يشعرون بما تقوله. وأخيرا وليس آخرا، علينا أن نعلم أن السعادة هي السبب لما تنجز وليست الأثر، وليس الشعور الجيد هو الغاية بل الوسيلة. الشعور هو السبب والواقع هو الأثر. لا تقفز إلى القرارات قبل أن تجد ذلك الشعور بالهدوء الطبيعي والعافية والحماس.